وأظلنا شهر السلام، ضيف يزور بكل عام، فإذا أهل هلاله في الكون ينحسر الظلام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبيت أن أتكلم في هذه الوقفة اليسيرة عن فضل شهر رمضان المبارك. اقتضت حكمة الله سبحانه وتعالى تفضيل بعض الأشخاص على أشخاص، أو بعض الناس على بعض الناس، وتفضيل بعض الأماكن على الأماكن، وتفضيل بعض الشهور على الشهور. ومن ذلك فضل الله سبحانه وتعالى شهر رمضان المبارك وميزه بعدة ميزات عن سائر الشهور. فمن ذلك هذا شهر رمضان شهر اختاره الله بإنزال كتبه السماوية على أنبيائه، وفضائله كثيرة لا تعد ولا تحصى. وبلون كنا جلسة يوكان تسمى والغي قبابدو تنكيستي وانتي ولي دبرسنو واي صدركا جي رمضانات. جيني رمضانا أكما بيكمو صدركان إسا قد صدركا إسا لكوفني فتون هن ألفات باي ايوان تهيف جيجو. جيني رمضانا جي ربي نسا كبجي صدركا إسا قدسي ثواب إسا اللي دچا قده هن انجل سنرى صدركا إسا ترى. جيني رمضان فربين قرآن وفي أتكي سبوس أكسما كتابا أسندرا أنبيوتا إسا الرتبو فمن هندنو جي رمضان كان كيس بوفماني جنا كوني مالي صدركا إسا إبسور واحد ربي إسا ميزي جي كان كيس يوجين رمضان سينو إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النيران وصفدت مردة الشياطين. حديثة كيست كان رفع كان رسول ربي صلى الله عليه وسلم كجران يوجين رمضان رفع بلبل جنة قوتون إسيهم بنمت، بلبل عذابة هند إسيتو أمو هنشفمت، مردان شياطين متون نساني ور يروكان نما جلسان، ور يروكان عبادة را نما الأورغان، ور يروكان عبادة را نما جيمسيسان هن الأماني وان دران اتقاهن سن اتقاهو هندن دهني يجل. فلم يقدروا أن يخلصوا إلى ما كانوا يخلصون إليه في غير رمضان، ويرو رمضان على اتقاهن سن اتقاهو هندن ده. كوني رغان جين رمضان يوسيني مساجين نمرت قوتمون، نمن دران عبادة هندلين عبادة دلقون، نمن دران خيري هندلقون هنجالن خيري دلقون. كوني رغا صدق رسول ربي صلى الله عليه وسلم وملأة بكي كمتو جج بيا كمتو مساجد كيسته برئتسته نمني يوجين رمضان أسغر غلي خير اتغر غل. كنافو أكجن حديث سن أمرتي ونادى مناد من قبل الرحمن يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر. كل هالكني للبان جهة ربي تراه للبا جدا يوجيني رمضان أرف. يا نما خيري بربادو كوت أسغرغل، يا نما شري بربادو دابت وغبابت يرون غبابتان غهي. جين رمضان جاء شري كيس دلغني متي، جاء خيري كيس دلغني وانتي. كنرى ربين كينا سبحانه وتعالى قبروت إسا غرغارو في ججة، قبروت إسا عبادة الرت إسان غرغارو في ججة
erojiin ramadaanaa seenuu balbala jannata hunda banuu jechuun khayrii hunda agartee isaanii laaffisa akka agartanii isaan khayrii dabalatan wanni hundi ibaadaan isaan dalagan guutuun dachaa isaanii taati salaanni isaan salaatan dachaa taati soomni isaan sooman dachaa ta'a zakaan isaan kennatan dachaa taati umraan ji'a kana keessa godhan ammoo dachaa taati rasuuli rabbi sallallahu alaihi wasallam akki jedhan umratun fi ramadaan ta'dilu hajjatan ma'i umraan ji'a ramadaana keessa taate hajjii na waliin taate qixxoofti jedhan sawaaba keessatti la nama umraa ramadaana keessa godhe hajjiin irraa kufti jechuu odoo hin taane namni ji'a ramadaana baatii ramadaana keessa rabbi isaa laaffisee a'maala umraadhaa dalagee jedhe sawaabni isii akka nama rasuula rabbii wajjiin hajjeetitti lakkaahama hajjii agartee rasuulaatitti qixxaaha jecha kanaaf sadarkaan ji'a ramadaanaa sadarkaa guddaa ji'i ramadaanaa shahru siyaami wal qiyaam shahra agartee dhaabbataati ka qiyaamaati ka dhaabbataa jechuun dhaabanni qiyaama akkasuma shahrii ji'a agartee maghfiraati shahrul itqi min anniiraan shahrii agartee maghfiraa rabbiin agartee namaaf godhu kan maasiyaa rabbii namaa araaramee jahannam irraa nama ataqu ji'a agartee rahmanni rabbii keessatti namatti dhangalaatu ji'a keessa tawbatu ji'a mu'minni agartee keessatti khayrii guddaa dalagatu sadarkaan isaa sadarkaa lakkaanii dhumuu miti jecha kanaaf rasuuli rabbii sallallahu alaihi wasallam akki jedhan man qaama ramadaana iimaanan wahtisaaban غفر له ما تقدم من ذنبه نعم رسول ربي صلى الله عليه وسلم كجلا من قام رمضان نمن رمضان رابط إيمانا حال ربي أماناتهن حال ربي أمانه ثواب رب الراك هجيلاتهن نمني جي رمضان رابط كقرآن كيسك قرأ كذكري كيسك تقول فهما صوم إساء أفجلهم بالليسين غفر له ما تقدم من ذنبه ذنبي إسات الراوني تري ذنبي تتكون إساف أرارما نعم أكما رسول ربي تجرن سلواني هكا سلوات هاتت أكسما رمضاني هكا رمضان هاتت عمران هكا عمراتت جمعان هكا جمعاتت وان جدو كنا كفاران مرة بوفتي معصيات تتكو معصية أغرتي توبتي نجمني نمر بوفتي يجرن رسول ربي صلى الله عليه وسلم نهندا ورا غرتي جي رمضان كان كيس دابته حقيساتين دابته حقيساتين سومه ورا مندا غدا جنة كيستي ارغته برو ربي نموتو باب الريان الران اسايا مسن ربي نو هاتاستو جين رمضان صدركا غدا قبا فرصات نتي فيدمنه عباده كيس دلغتون عبادان اس كيس دلينهون ديسيتو دچدچاتاتي جي رمضان كان كيس نما عباده دلغه ثواب ايسي ربي أنومتو بيك مالي نم تقولين هم بيكو جل وان كاون أمو تدركا ثواب إثي تتكو ربي دبتي جرا قد أمو ربي تبيك لكن كرمضان أمو وفيهم بفتي رمضاني كي يجل وأنا أجزي به كل دلقا علم آدم له كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به صومني كيا أنا تجزائسا كفلا جده ربي نغرتي ور حقان سومي حقان امو دابته حقان امو اعتكافتاء ور ربين صوم إسا جزاء إسا قد ربي سافكن ربين نمراهو هاتاسسو صدركان صومنا لكاني هندومو واحدو تسكيس جرا ربي نغرتي واحدون إسا ميزي كنافو وان إني كبهن دانو ربين ور ملكاه ربين نهاتاسسو walgahii teenna liqaa keenya kaarraa asumarratti gabaabsa haga ammootu liqaa birootiin walitti deebinutti wabillahi tawfiiq وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وأظلنا شهر السلام ضيف يزور بكل عام فإذا أهل هلاله في الكون ينحسر الظلام في الكون ينحسر الظلام ونفوس